شوف، اكيد ان شاء الله غادي يجي داك النهار اللي ما غاديش تقدر انك تنعس فيه، قوة الفرحة اللي غادي تحس بها في حياتك وبقوة الطمأنينة اللي غادي تحس بها في قلبك. كيف كنتي شحال هادي ما كتقدرش تنعس بقوة الظروف الصعيبة اللي كتعيش، قوة الأزمات الصعيبة اللي كتعيش، فضروري غادي تجي الفرحة، غادي تجي ضروري، غادي يجي الامل، غادي يجي. غير خلي عندك امل ودير يقينك في الله سبحانه وتعالى. كن متاكد مزيان ان الله سبحانه وتعالى غادي يفرجها عليك.